نتمنى تكونوا بخير على خير وصحة جيدة ان شاء الله. مرة ثانية خويا عمر صيفط لنا شي فيديوهات الكليبات ديالو، وهذه المرة فعلا هاد الفيديوهات اللي صيفط لنا فعلا مهمة بزاف، مهمة. بالحوايج اللي كيعطيوهم ياكلوا، دار لهم الفيديو على الماكله اللي كيعطي لهم، كيفاش كيصوب لهم، كيفاش سميتو، زعما تبارك الله عليه. وفي ثلاثه تاع الحوايج علاش فاش غادي نهضروا، ولكن مع الفيديو غادي يكون طويل عاوتاني. فضلت غادي نبقى ندير بارتي بار بارتي، نهضروا علاش درنا ثلاثه تاع الحوايج. وحده هي ديال هضرنا على الحلبه الفينيغريك اللي كنقولوا ليها بالفرنسي الحلبه، والثانيه ديال الرجين تاع الدجاج هو كيفاش كيبريباريهم وهذا الكلاف ديالو، و تاع الكالسيوم، وهذوك المخاخ اللي كيعطي الكلاب، هذوك الروس تاع الدجاج حتى هو كنذكروا على المخ وشنو فيه وهذا. داكشي قلت لكم غادي نديروا على ثلاثه تاع الاجزاء باش ما يكون الفيديو طويل، علاش كاينين بعض الناس اللي كيقول لك ودير كدير فيديوهات طوال. وكما كنقول انا ديما، انا ما كنبغيش، كنبغي نعطي المعلومه كلها في خطره، ما كنبغيش ندير جوج خطرات ولا ثلاث خطرات، ولكن معليش. واليوم قلت لكم الخوت، ملي تشوفوا الفيديو ديال خويا عمر كيفاش يبريباري وكيفاش كيغسل لهم معنات الكلاب ديالو، كاين نقاع على شرحت النقاع راه زوين، كيفاش كيبريباري. واخا الناس الله يكون في العوان كل واحد وهو، ولكن زعما دار داكشي مزيان مزيان. وغندخلكم بعدا مع الفيديو، وفي الاخر نهضر لكم على الحلبه، الفوائد ديالها والاضرار ديالها وكيفاش كنستعملوها الكلاب ديالنا. يلا الخوت خليكم مع الفيديو. السلام عليكم خويا حفيظ، كي داير؟ بخير؟ هانيه لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ تحياتي خويا حفيظ، تحياتي خويا جواد، خويا الرامي محمد، سيدي احمد، تحياتي لكم. سعيد عدي صفادي، الدراري كاع ديال الديديكاس، صحتكم خوتي. ذاك النهار هضرنا على الفيديو ديال كيفاش كنغسلوا الكلاب في البحر، وهضرنا على البراكات ديالهم، وهضرنا عليهم كيفاش كنديهم كندوروهم في الجبل. اليوم غادي نهضروا على الفيديو ديال الماكله، كيفاش كناكل الكلاب ديالي. انا الكلاب ديالي كنعطيهم الرجلين ديال الدجاج ودوك الجناوح والريوس، كنحيد لهم المنقار ديالهم وديك الجلفه الفوقانيه، وكنحيد لهم الضفار ديالهم، وكيطبخوا مزيان في الماء، غير ديك ربع ساعه هكا كيطبخوا في الماء. وكندير لهم معاهم الروز وواحد كنور، وكندير لهم الحلبه على حسب كتحيد ديك الريحه اللي كتكون في ريحه الغائط ديالهم، كتكون في ديك الريحه خانزه، كتحيد الحلبه وفي البول ديالهم. وكندير لهم الحلبه في الماء، كيشربوا الحلبه مع الماء، مع الحلبه مزيانه، كتنقي لهم المصار وكتنقي لهم الكلاوي والكبده وداك الشيء كامل، كتنقي الحلبه مزيانه مزيانه كاع لينا حنا الناس وكاع الحيوانات. والمهم نقادو المسير ديالنا وغادي نرجعوا ان شاء الله لكم. تحياتي، السلام عليكم. ها نتوما كما كتشوفوا غسل ديال الماء، القدره، هما المسيل ديالهم رجيلات، هذا الجناوح هادو والرجيلات باش نقيهم مزيان، والريوس والروز، والحلبة. الحلبة معروفة، الحلبة راه كلشي كيدير الحلبة. الحلبة هي دابا نديرو دابا الماء يتغلى في الكوكو في الكاميله القدرة، نديرو معاه الروز، دابا الروز كلشي جبت انا نص كيلو الروز، نص كيلو الروز، واحد ديال الحلوى. هو دابا غنديرو دابا يتربخ مزيان، وندير معاه واحد كنور. ها هو طاح كاع مشدوش. شفتك سليمان؟ والله انا وصلت. هي خويا صافي تشوف ياك انا واحد كنطبخ مع بعض. لا
مازال. بسم الله. ها واش الفيديو. المهم دابا ندير هذا كيطبخ فوق البوطه. انت بما نساليو نقيو هاد الرجلين وداكشي ونرجعو لكم ان شاء الله. دابا هاهما دابا الرجلين كنقطعو عليهم هاد الضفيرات كنقسموهم بحال هكا. ها هي سهله. وهاد الريوس تا هما كنحيدو لهم هاد المنقار هكا. وهاد الجلفه هادي كديرها بحال هكا بالموس كيتسلخ هكا. شتيه كيما هكا دابا كيكون شي مسماري. هانتا كتبقى دابا غير هادي بحال هكا كيعطيك راس نقي. شتيه كيكون راس مزيان نقي حلو. وهاد الجناح هادو كنديرو معاه بحال هكا. هاد الريش هذا كيتقلع. هذا القزاز ديال الدجاجة. بسم الله. كما كتشوفوا دابا الاخوان، دابا انا كنعطيك لي بان ديري بدوك الارجنتين بحال البوك بحال السطاف بحال البيتبول بحال كاع الكلاب. كنعطيهم الرجلين ديال الدجاج والريوس كنقيهم بحال هكا. دابا ها الريوس كيفاش كنديرهم كنسلخهم كيبقى الراس هكا بوحدو ما فيه لا زرق لا والو. وهاد الجنيوحات هادو وهاد الجلود هادو كيعطيوهم عند الكزار. كتمشي عند الكزار ديال اللحومه فابور كتشدهم عندو كتحيد دابا رجلين هكا وكتقسمهم على جوج. ها هما كيتقسموا. كدير معاهم الرز وكدير معاهم الحلبه. الحلبه علاش؟ الحلبه كتصحح الكلب وكتنقي ليه المصارم ديالو والكبده وكيولي لك بون فورم طبيعي بلا كروكيت بلا. وانا الكلب تاعي ما كنعطيهم لي كروكيت. مره كنعطيهم لك كروكيت ومره كنعطيهم عاوتاني الدجاج كنوع عليهم الماكله. هذا ما كان. المهم من بعد ان شاء الله الفاصل وغادي نرجعوا ان شاء الله. حبس. كما كتشوفوا دابا التواصل تاعهم ديما خصو يكونوا نقيين. ديما الكلب كلا في التوصيل ديالو وغتغسلوا ليه ولا قبل ما ياكلو مسكين يتصل التوصيل. انت كاين واحد القضيه اخرى. كاين دابا اللي كيزدعني كيقول لي ودي هاد الدراري مساك هاد الدراري الصغار كيقول لك ودي راه خاصني كلب بغيت نربي كلب بغيت نربي كلب. الكلب خص دير ليه هو الاول واحد البلاصه ديالو اللي هي تكون بلاصتو عاد دير الكلب ويكون بعيد على الجيران. كيكون دابا الناس مساكن دابا الجيران كتشد الكلب كديرو فوق السطح كيبقى ينبح. كاين مسكين اللي مريض كاين مسكين اللي عيان كاين اللي خدام كيجي من الخدمه في واحد الوقت بلي كيبغي يرتاح والكلب كيبقى يبرسو الكلب كينبح كيشوف شي مش ولا كيسمع شي حاجه ضروري الكلب باش ندير الكلب الحراسه ضروري غادي يعس بقى ينبح. هاد التواصل ديالهم منقيين. هذا مكان المكان دابا وجدتها ليهم. غنغسلو دابا التصوير ديالهم كيتنقاو. صافي سينو صافي كلي كيدير. كما كتشوفوا دابا هذا الماء هذا هو اللي باش طبخت الرز والرجلين. كيتعزل الماء كيتحيد وكتبقى ملي كدير ليه الحلبه وكدير ليه سميتو كدير ليه اش كيقولوا ليه كنور. كتبقى الريحه مزيانه. هذيك الريحه ديال الدجاج ما كتبقاش باقي ديك الريحه. كتبقى ريحه كنور وريحه سميتو ريحه كنور وريحه الحلبه وريحه الرز هي كتبقى. دابا راه كاين هذه الكميه هذه غنديو دابا الكليبات نعزل لهم كل واحد بالبول ديالو. يلاه سليمان بسم الله. يا الله بسم الله. بسم الله. واحد دابا التوصيل ديالو كاين كاع كاين كاع صافي. بسم الله. شي مشكل
الرز. صافي كيك صافي. صافي كيك صافي كيك. نجيب لك الموس باش نحيدو. بسم الله. دابا ان شاء الله درتي بهم كثرت الرجلين وكثرت الماكله. دير داكشي اللي غياكل، داك ما تتصليه، داكشي اللي غياكل الكلب. هاد الوجبه في النهار الليل، هاد الوجبه كنديرهم انا الليل. صافي يلاه شت سزر شت يلاه سكت فتح السكت. الله اكبر. اشهد ان محمد رسول الله. كندير دابا هاد الوجبه هادي، والكلب ملي كياكل الماكله ديالو كيخرج على برا باش يدير الغائط ديالو ويدير البول ديالو، ما يديرش بلاصتو. اليوم راه كاين الشتاء، سمحوا لينا بعدا كاين درنا هاد الفيديو هذا، ولكن من الضروري دير الفيديو. الكلب ضروري تعطيه الماكله ديالو. كاين دابا اللي كيجد الكلب كيخليه في الدار بلا ماكله، كيقول لك راه كاين الشتاء ولا كاين البرد. الكلب ما كيعرفش داك الشيء، كيعرف ياكل تخرجو. ساعة المكانة انا كنديرهم دابا 3 سوايع مفرقين، ساعة في الصباح وساعة بالعشية وساعة بالليل بحال هكا. كنجي عندهم ضروري خصني نجي عندهم نطلع عليهم، ولا يكون عليهم الشتاء ولا يكون عليهم البرد ولا يكون عليهم بحال هكا العجاج ولا شي حاجة بحال كاينه شي حاجة. ضروري تطلع على الكلب تاعك باش تشوف واش مزيان ولا ما مزيان، وتضرب به دويره مسكين يخرج حتى هو يتحرك. كاين دابا اللي كيعطي الكلب تاعو الماكله وكيسد عليه، كيخليه تما ما كيطلقوش. الكلب كيخرج صحيح، ولكن ما نفورسيش، غير مغليظ هكاك وصافي، ما كيخرجوش يتحرك ويتفورما الكلب. خليها تبرد واحد شويه ما نحبس. بسم الله. ها دابا الماكله ديال اميغو هاك. يلاه نسولي من كاين اليوم شتا مكفت الحوش، اليوم شتيوا كرصت هنايا. عشان انا عندي شي الحوش معري على حسب بقيت نفس الكلب. اوبلا ايفا بلاتي زعما كيف هاك هانتوما كما كتلاحظوا تبارك الله الكلب كياكل مزيان، ما فيها لا بروتينات لا والو ديال هادشي ديال كما كنقولوا هادشي ديال شي حاجه اللي هي فيها البرودويات، هادشي البرودويات ديال بحال الفاكسان بحال لي باري وهادشي لي باري ولا شي حاجه زعما اللي كتغلظ الكلب. هادشي فيها غير الروز والريوس والرجلين والحلبه وكنور كتعطي الريحه الزوينه. ها كاين حتى هو قول يلاه. ما عندي واحد الشيء الكلب مضروب هنا في الراس ديالو على حساب كانت فيها لا غيقل، كانت كتولد ودابزوا ليا الذكور. ملي كيكون الذكر مع الذكره واخا يكونوا خوت واخا يخرجوا من واحد الكرش، ضروري ملي كيكبروا كيضربوا العام كل واحد كيبغي يسيطر على الاخر، كل كلب كيبغي يسيطر على خوه. يلا راه داوينا بعدا كي الحمد لله. كان دوك الايامات راه شافوني في السي حفيظ، كان دوك الايامات راه كنواكل العصا شويه مع تحاموا عليه الذكوره، تحاموا عليه سيزار. ها هو حتى هو يلاه برات رجليه سيزار واميغو، راه هو اميغو حتى هو.
يعني قلت تبارك الله دابا بصحة جيدة راه مزيان. ياك اميغو سي بيان. كل كل كل. ها نتوما الخوت كيما شفتوا خويا عمر كيفاش كيبريباري الكليبات ديالو، كيفاش كيبريباري لهم المسائل تاع الدجاج الريوس وجميع المسائل. وقبل ما يعطي لهم ياكلوا هذا هو اللي مزيان، كيعصل لهم المعنات ديالو، كيعصل لهم معنات الكليبات ديالو. وداكشي اللي بغينا يقول كاع الدراري يديروه. كنشوف صراحه شي فيديوهات شي خطرات الدراري كيحطوا ما كيعصلوا ما كا والو ويكبوا الكلاب وهذا. فهذا فعلا هضرنا على الحلبه، كيعطي الحلبه للكلاب ديالو. هذه مزيانه، مزيانه الحلبه للكلاب ديالو كما مزيانه حنا الناس، مزيانه الكلاب. فعلا هنا كنت نعطي للكلاب ديالي. هنا كاينه غبره كتباع غبره في لافارماسي، كتباع جيلود سميتهم حبوب، كتباع حبوب. غادي نخلي لكم التصاور في سميتو. كاينه حبوب، كاين كلشي كيعطوها الناس للكلاب ديالهم. مزيانه بزاف تاع الحوايج. ودابا حنا غادي نهضروا دابا على الفوائد ديال هذه الحلبه ديال الفينيغال. فعلا الحلبه غنيه فيها بزاف ديال المعادن، منها الفوسفور، منها الحديد، منها الكبريت، منها داك الحامض نيكوتيك، فيها الكولويد حتى هي، فيها سميتو لا سابونين اللي هي الخصوصيات ديالها هي اللي كتفتح الشهيه، ستيميل لابيتي. فيها فلافونويد حتى هي، فيها الجلوسيد الكربوهيدرات، فيها بزاف تاع الفيتامين، منها لا فيتامين A، فيها لا فيتامين B1، فيها لا فيتامين C. شنو مازال اللي فيها المغنيسيوم حتى هو، الكالسيوم، الانسيتين، فيها لا بروتين. في لا بروتين اللي فيها تقريبا 30% تاع البروتين اللي في الحلبه. هادشي المكونات تاع الحلبه اللي فيها الاخوت، وفيها مازال بزاف تاع الحوايج. هادو غير هما اللي مهمه. والحلبه اولا كتنشط العمليه ديال الهضم، العمليه ديال الهضم، وكتزيد في الشهيه. الحلبه كتزيد في الشهيه، حتى هي كتعمل كواقي ديال الالتهابات ديال الكبده، تاع الكبد. هذيك لي باتو بروتيكتور اللي كنسميو ليها. وحتى هي كتروج واحد التطور ديال الخليه تاع الدم، كتزيد في الخليه ديال الدم، دوك الخليه ديال الدم الحمراء الجلوبول روج كتزود فيها. وحتى هي كتعاون في الغدد ريسبيراتوار، في التنفس بشكل مزيان وافضل. حتى كتعاون في التنفس ديالنا حنا وحتى ديال الكلاب. كتنقص من السكر في الدم والكوليسترول، كتنقص منهم من الكوليسترول ومن سميتو من السكر. حتى الكلبه اللي كتولد ولا الكلبه اللي والده كتزيد لها في الحليب. هادو الكلبه الا قربت تولد كيعطوا لها الناس، كتزيد لها في الحليب. وحتى الا ولدات كيعطوا لها، كتزيد لها في الحليب. كتقلل من سميتو لافونت موسكولير، من فقدان العضلات ديال عند الكلب الكبير. علاش عرفتوا حتى الناس ولا الكلاب الكبار ملي كيكبروا راه لي ميسكل كترى لهم واحد بحال غادي نقول واحد الذوبان لافونت موسكولير، وهي كتحبس منها، كتنقص منها من هذا الفخين لافونت موسكولير. كتعمل مقاومه ديال العيا والارهاق. ملي كان مثلا الكلب منين كتريني به كيجري كيترون طورمون كتريني بزاف، وهذا كتحيد ليه داك العيا، وداك الارهاق من واحد لونطرينمون. هي بحال قلتو واحد اونتيفاتيك. هذه مزيانه. عاوتاني كتعطي لواحد الكلب واحد اللباقه حتى للناس، وكتعطي لواحد كتعزز واحد اللباقه، واحد بحال قلت واحد لا غوميزون فورم. هذه مزيانه، كتلعب دور مهم في الصحه تاع الكلب.
والناس فعلا راه كاين سميتو، خصنا ماشي غنبقى نعطيو الكلب سميتو، كاين واحد شحال خصنا نعطيو الكلب وكيفاش، شحال خصنا نعطيو ليه ديال هذا وكيفاش. الكلب تاع 20 كيلو مثلا، 20 كيلو خصنا نعطيو ليه 6 غرام، 6 غرام. الا فيه 10 كيلو نعطيو 3 غرام، الا فيه 40 كيلو نعطيو ليه 12 غرام، هكذا باش كتمشى الحلبه. خصنا نعطيو ليه كل 20 كيلو في الكلب نعطيو ليه 6 غرام، هكا باش اللي كنديروا الحلبه. ونخلطوا عليه مع الماكله اللي كنديروا ليه في الدار، ولا نعطوها ليه مع لي كروكيت، نديروها فوق الكروكيت ونخلطوها مع الكروكيت، ولا نديروها ليه حتى في الماء، ويشرب، ماشي مشكل. وهذه كنعطولها ليه مثلا مده بحال هكذا، كنعطوا ليه مده تاع السيمانات، 3 السيمانات مره في النهار، كنعطوا ليه 3 السيمانات مره في النهار. ومن بعد كنعطوا ليه مره كل يومين لا كل 3 ايام، نهاريه، يومين لا ولا 3 ايام لا، عاوتاني النهار الرابعيه، وهكا غاديه. علاش كان الحلبه راه عندها السلبيات ديالها واخا هكا، ولكن السلبيات ديالها زعما ماشي حاجه اللي هي كثيره ولا شي اللي هي زعما دونجيروز، لا اللي هي خطيره بزاف. مثلا الا كنستهلكوا حنا الا كنستهلكوا ولا حتى الكلاب الا كيديروا واحد الكميه كبيره من الحلبه، كيفاش كدير ليه شي سميتو في شي ضررات صغير في الجهاز الهضمي، ماشي زعما شي حاجه كبيره ولا شي حاجه زعما اللي هي خطيره في هذا الجهاز. وعادة هذا الشيء كيكون زعما خفيف وكيدوز دغيا، ماشي شي حاجه كيبقى فيه ولا كيبقى بالكلب طول الوقت. داكشي كيكون واحد الوقت قصير عابره كما كنقولوا. والسبب ديال هذا سميتو، السبب ديال هذا الضرر اللي كتدير في الجهاز الهضمي هو بلي ان هذه الحلبه فيها الالياف، كثيره بزاف الالياف، ترو ريش اون فيبر، الالياف اللي فيها مرتفعه بزاف. هذا هو اللي كيخلي سميتو، اللي كيخليه زعما باش يدرنا كرشنا ولا الكلب ديال ليه هذا الخلل في الجهاز الهضمي. هذا ما كان الخوت فعلا كما قلت لكم. خويا عمر تبارك الله عليه دور لنا ودير عاوتاني شي حوايج مزيانه. ونتمنى هذا الفيديو ما يكونش طويل عليكم الخوت، نتمنى ما يكونش طويل. ومره اخرى ان شاء الله غادي نهضروا على الكالسيوم والكلب واش شحال كيخصو من الكالسيوم، والفوائد تاع الكالسيوم، والكلب الا نقص الكالسيوم واش كيطرى ليه، ونهضروا على الكالسيوم ان شاء الله في الحلقه المقبله ان شاء الله. وكنشكر خويا عمر، وكنشكر المتتبعين كاملين، كنشكر كما العاده خويا سعد، كان الاخوه الصديقه ماميسا وخويا رضا في الجيري، وكنحيي الناس تاع الجيري كاملين والتوانسه، وكنحيي كاع المغاربه فيما كانوا، وكنحيي خويا فاضل، كنحيي كاع الناس سميتو اللي كانت تما، وكنحيي اهل الافني، تحياتي لهم حتى هما. وهذا هو السلام، الى الفيديو القادم ان شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.